السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وان شاء الله بغيت نقدم لكم واحد الفيديو اللي غادي يكون يعني سبيسيال ومختلف على الفيديوهات اللي ولفتوني بهم، وغادي نقدم لكم واحد جوج حلوات اللي كيجيو ساهلين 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 بزاف، والمذاق والمنظر ما نعاودش لكم عليهم، فتابعوني حتى الاخر ويلا نبداو على بركه الله. وهنا خديت ليمول ديالي حيت غادي نخدم هاد الحلوات ديالي في نفس الوقت. وحده غادي نخدمها بسبوسه بالشكلاط، وحده غادي تكون كيكه اللي هي عاديه بيضه، فغادي نخدمهم كيف قلت لكم في نفس الوقت. يعني صراحه هاد الحلوات كيصلاحوا في الوقت اللي ملي كيكون عندنا الوقت ضيق. سمحوا لي حيت راه كنهضر بزز حيت مريضه فيا الكحه، فسمحوا لي على الصوت ديالي. المهم كيف قلت لكم ملي يكون عندنا وقت ضيق او لا جا عندنا شي حد على غفله او لا شي حاجه بحال هكا، يعني كنربحوا الوقت اننا كنوجدوهم في نفس الوقت وكيطيبوا في نفس الوقت، وصراحه كيجيو زويونين وكيحمروا الوجه. المهم غادي نبداو على بركه الله. عندي كيف قلت لكم جوج ديال الليمون من الحجم المتوسط. خديت واحد دهنتو بالزيت ورشيتو بالدقيق، والاخر دهنتو ورشيتو بالسميده رقيقه. فغادي نبدا بالكيك ديالي هو الاول، ومن بعد غادي ندوزو للبسبوسه. بالنسبه للكيك عندي هنا 3 ديال البيضات، غادي نزيد عليهم 7 ديال المعالق ديال السكر سنيده، غادي نزيد عليهم 7 ديال المعالق ديال الزيت، وغادي نزيد عليهم 7 المعالق ديال الحليب، وواحد فاني، وواحد الخميره كيميائيه ديال 7 غرام، و7 ديال المعالق ديال الدقيق. بالنسبه للدقيق بعض المرات كنحتاج انني نزيد معلقه اخرى، يعني 8. يعني كيبقى داكشي على حسب الدقيق، على حسب البيض. يعني بعض المرات البيض كيكون كبير او لا كيكون صغير، يعني غالبا نتوما عينكم ميزانكم. يعني مره كنزيد ديك الثامنه، مره ما كنزيدهاش. والخليط ديال الكيك فراه كيكون تقريبا جاري، يعني ما كيكونش خليط اللي هو ثقيل. صافي كنخلطوا هادشي كامل. يعني انتم كيف كتشوفوا راه الكيك راه يعني ما سرعتش، ماشي ما سرعتش، يعني كاين شي بلايص اللي سرعتهم، ولكن ما يعني تقريبا الفيديو يعني في داك الوقت فاش كنحضرها هو فاش صورت، يعني ما نقصت حتى شي حاجه. صافي كنخلط هادشي كامل، كنزيد الدقيق وكنديرها في لومول وكنخليه حتى نوجد البسبوسه ديالي باش ندخلهم في نفس الوقت للفران. يعني ماشي ندخل وحده بوحده ولا هذا، كيدخلوا في نفس الوقت، كيطيبوا في نفس الوقت، وهكا تحطوهم يعني كيكونوا واجدين. فنخليكم مع باقي المراحل انتم تشوفوا كلشي. وصافي يعني هانتوما الكيك ديالي من بعد ما وجد غادي نحطو على جنب، باش غادي ندوز نوجد البسبوسه ديالي اللي حتى هي كتحضر في واحد الوقت اللي قياسي، يعني دغيا دغيا.
غادي ناخد الكاس ديال الخلاط الكهربائي ديالي، غادي نوضع فيه المقادير كلها يعني بدون استثناء، وغادي نطحن صافي، وغادي نصب الخليط ديالي في المول. يعني شي حاجه اللي بسيطه ودغيا دغيا. المهم لهاد البسبوسه غادي نحتاج 3 ديال البيضات، كاس ديال الزبده، كاس ديال الزيت، كاسونس ديال السميده الرقيقه. الكاس باش عبرت هو هاد الكاس ديال لاتاي، هانتوما كيف كتشوفوا يعني هاد العبار راه موجود في كل دار، يعني الكاس ديال لاتاي، وكاس ديال دانون ديال فاني، وجوج ديال الساشيات ديال الكاكاو. بالنسبه اللي عنده الكاكاو ديال العبار فغادي يدير 2 معالق كبار، جوج ديال الخميرات، واحد فاني، وغادي نزيد معلقه صغيره ديال الخل، وشويه ديال الملحه، يعني واحد القبيصه ديال الملحه. صافي غادي نبدا على بركه الله، وهانتوما غادي تشوفوا المراحل كلها في الفيديو، كلشي واضح. صافي هنايا من بعد ما كملت يعني الحلوى ديالي بجوج، غادي ندخلهم الفران اللي كنت شاعله من قبل حتى سخن مزيان، وغادي نخليهم غادي يطيبوا، غادي نشعل عليهم لتحت ومن بعد الفوق باش يتحمروا. وصافي يعني ما كياخذوش واحد الوقت طويل في الطياب، يعني من 20 دقيقه حتى 30 دقيقه تقريبا على حسب كل فران. حسب كل فران وكيطيبوا يعني طياب الكيك العادي، يعني ما العافيه تكون مهيله، يعني 180 درجه تقريبا. وهنا يعني اللي كيقول بسبوسه فكيقول اكيد انها خصها تسقى. وهنا باش غادي نسقيها عندي كاس ديال الحليب، معلقه كبيره ديال الزبده، 2 معالق ديال السكر سنيده، وواحد الكميه ديال الشكلاط الاسود. فغادي نديرهم فوق النار حتى يغليو مزيان. صافي وغادي نحطو على جنب، يعني اون فوا نخرج البسبوسه ديالي من الفران فغادي نسقيها بهذا الخليط هذا. وبالنسبه للكيك ديالي ففقط غادي ندهنو بضانات ديال الكراميل من الفوق. وهنا من بعد ما وجدوا لي الحلوات ديالي خرجتهم من الفران. البسبوسه سقيتها بداك داك الخليط ديال الحليب اللي سبقنا وصايبنا. صافي ورشيتها بشويه ديال الشكلاط من الفوق. بالنسبه للكيكه الاخرى فحتى هي درت ليها دانات ديال الكراميل، دهنتها من الفوق
ودرت ليها واحد شديت شويه ديال الكاكاو وشويه ديال القهوه سريعه الذوبان، خلطتهم صافي ودرت ليها داك الخطيط من الفوق. يعني التزيين كيرجع لكل واحد على حسب الذوق. وبالنسبه لهادشي الباقي راه فكله مشري، وعمرت واحد البريريت ديال اتاي بالنعناع. صراحه اتاي هو شي حاجه اللي ما نقدروش نستغناو عليها في الكوتي. انا بعدا بالنسبه ليا شي حاجه اللي ضروريه. صافي هنا غادي نقطع لكم باش تشوفوهم من الداخل كيف كيجيو، حيت كلشي على على الداخل يعني واش كتجي خفيفه واش كي كتجي. ايوا هانتوما كيف كتشوفوا راه خفيفه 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 بزاف وكتجي مسقيه، وصراحه ما تشبعوش منها. يعني جربوها وردوا عليا كيف جاتكم. وغادي ندوز باش نقطع لكم الكيك تا هو صراحه كيجي خفيف وكيجي بنين، وصراحه النكهات ديالهم مختلفين. يعني بالنكهه ديال الشكلاط، يعني كتكونوا درتوا جوج ديال الحوايج في نفس الوقت ولكن مختلفين. يعني ماشي عجينه وحده ولا مذاق واحد ولا هكا، فكيجوا مختلفين وزوينين وكينفعوا خصوصا يعني في ما عندكمش الوقت جاكم كيف قلت لكم شي حد على غفله او لا مهم او غير لراسكم ولوليداتكم، فعلاش لا. فانتوما غادي نوريكم الكيك الاخر تا هو كيف كيجي. ثم راه خفيف، يعني كيجي طري بزاف وخفيف وصافي. المهم كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وكنتمنى ايضا انكم تشجعوني وتدعموني. ومرحبا بالناس الجداد اللي كيتزادوا عندي كل نهار، واخا قلالين بنسبه قليله ولكن فرحانه بهم والحمد لله. يعني هذا فضل من عند الله. والصراحه هذه القناه شي حاجه اللي كنفوج فيها وكيعجبني بزاف انني نشارك معكم هاد الوصفات ديالي. يعني ما كنشارك معكم الا الحاجه اللي انا يعني كتنفعني وكنحس بها انها براتيك غادي تنفعكم حتى نتوما، كنقول علاش لا. فخليت لكم الراحه ومع السلامه. الفيديو اخر، ومره اخرى سمحوا لي على الصوت ديالي حيت صراحه مخنوق كنهضر بزز. ويلا مع السلامه، الفيديو اخر ان شاء الله.